السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. فيديو جديد وفيديو مع البرومو. الفيديو ديالنا ديال اليوم كاين تخفيضات زوينه في الموكاسان، في لي شوسور كومبونسي كيف طلبتو. عندي دي كومونتير فاش كنت حطيت الفيديو ديال الساك: ياسمين ما كرهناش ديري لنا برومو حتى في السبيبطات. وكيف كنقول لكم دائما طلباتكم اوامر. اليوم نحاولوا نحيدوا لكم هكا في لي موكاسان، في لي شوسور كومبونسي، في لي بالغين. مهم تخفيض زوين غيعجبكم بزاف. واكيد كيف دائما عودتكم لي برومو نعطيهم لكم بلي بوانتور اللي متوفرين والالوان اللي متوفرين وبالثمن ديال البرومو. وبالنسبه لي ساك دو برومو راه باقي كاين تخفيض. هي ما شاء الله راه ما بقاش حتى النص ديال السلعه اللي كنت حطيت، يعني بقات شي حاجه محدوده. كان عندي بزاف ديال الطلبات في الواتساب: ياسمين ما كرهناش فيديو ديال البرومو ديال لي ساك باش نعرفوا شنو مازال باقي. مهم الا كنتو كاملين انتريسي يعني بفيديو ديال لي برومو ديال لي ساك شنو مازال فيه، نديروا لكم ان شاء الله ورا هاد لا فيديو. سي بون البنات، المهم تخليو لي الراي ديالكم في لي كومونتير وتعطيوني اكيد اقتراحات شنو تبغيو تشوفوا مازال عندنا في المغازان وشنو تبغيو تشوفوا مازال في لي فيديو المجيين. ونتوكلوا على الله ونبداو مع البرومو ديالنا ديال اليوم. معكم البنات ومع اول ديزاين. شوفوا لي هذا الموديل الرائع اللي دابا لا طوندونس نورمالمون 170 درهم. اليوم في البرومو غيبقى لكم 150 درهم. ديزاين ديال سيرجيو تودزي. هادو راه كيدخلوا ديال برا، كاليتي زوينه البنات. ونعطيكم اكيد لي بوانتور. بالنسبه لا كولور بيج ما شاء الله امطار الخير. بقى فيه 37 39 40. لا كولور بلو متوفر فيه 38 39 40. لا كولور بلو السماوي ودائما ثمن تخفيض 150 درهم. ولا كولور كاكي متوفر فيه 37 38 39 40. لا كولور بلونش 37. لا كولور بلونش 37 38 39 40 و 41. يعني كاين تقريبا لي بوانتور كاملين من غير 36. 36 اللي كتبان لي ما بقات حتى بياسه في الديزاين. الاسود بقى فيه 38 و 39. وكيف قلت لكم ثمن البرومو 150 درهم. وندوز معكم ديزاين اخر. ندوز معكم ثاني ديزاين في البرومو ديالنا ديال اليوم. شوفوا لي هذا الموديل الرائع، حتى هو غيبقى لكم 150 درهم البنات. متوفر فيه لا كولور نوار 36 37 38 و 39 و 40. لا سيميل ديالهم البنات كتجي بلا. شوف ديزاين زوين. وتا هو كيف قلت لكم غيبقى لكم 150 عوض 170. كاين لا كولور نيود بقى متوفر عندنا فيها، ها هي 36. هادو تا هما البنات راه ديال سيرجيو تودزي. هادو كلهم كوليكسيون ديال برا. 36 37 38 39 40. لا كولور بيج 36 37 38 39 40 41 من 36 ل 41. لا كولور بلو بقى فيها 4 ديال لي بوانتور 36 37 38 39. لا كولور كراميل بقى فيها ساغي مقاد من 36 ل 41. يلا عشاق الكراميل نمرتكم موجوده من 36 ل 41. وندوزو الموديل اخر. معكم البنات الديزاين اخر حتى هو نورمالمون الثمن ديالو 170 درهم. اخر ثمن اليوم في البرومو غيبقى لكم 150 درهم. متوفر في 5 ديال الالوان. كاين عندنا هاد لا كولور كاكي فيها 38 39 40 41. موديل اكثر من رائع. كاين فيه لا كولور فير متوفر فيها 38 39 40 41. ديزاين زوين ديجا راه خارج لا طوندونس، فراكم عارفين مارك معروفه. ومتوفر فيه في لا كولور نوار حتى هو 7 8 9 40. كاين لا كولور كامل فيها 37 38 39 40. وكاين لا كولور بيج متوفر فيها
من 37 حتى ل 41، 150 درهم تمن البرومو. وندوزو لديزاين اخر. ندوز معكم البنات لهذا الموديل اكثر من رائع، حتى هو كوليكشن جديده كتجي في هذا البارتي اون كروكو، في هاد لاسين في بلي ستراس لا سيميل بلا. هذا تا هو غيبقى لكم 150 درهم. الاسود متوفر فيه من 36 حتى ل 40. لا كولور كاكي فيها 3 بوانتور 36 37 38. لا كولور كراميل فيها من 36 حتى ل 41. وكاين لا كولور فيغ فونسي فيها من 36 ل 39، وثمن البرومو 150 درهم. معكم البنات لي موكاسان، شي حاجه كاليتي توب ديال لا مارك كونفور اليغونس اللي فيهم لا سيميل هنا لداخل مدوبله. هادو ديجا اون برومو 150 درهم، وغندير لكم حتى لي ديزاين الاخرين د لا سيميل الاخرى تا هما في البرومو 150 درهم. المهم نعاود نعطيكم شنو مازال متوفر بالنسبه لهادو، وندوزو ديك الساعه الكوليكشن الاخرى. لا كولور روز بقى متوفر عندنا 36 و 38 و 37. لا كولور موف بقى فيها 38 بياسه وحده 38. وكاين لا كولور بلو متوفر فيها من 36 حتى ل 39، يعني 36 37 38 و 39. لا كولور بيج بقى فيها بياسه وحده النمره 40. كاين لا كولور جون الاصفر بقى متوفر فيه 39 و 40. لا كولور نوار الاسود بقى متوفر فيه 36 و 38. وندوزو الموديل ديال الدان في نفس لاغام. بالنسبه للديزاين اوندا بقى متوفر عندنا فيه في لا كولور بلو 36 37 و 40. هادو البنات لاصومي كيف كتشوفوا مخيطه ديزاين زوين بزاف. كاين لا كولور جون موطارد 36 و 40، دو بوانتور اللي بقاو متوفرين. لا كولور فيغ بقى عندي فيها الاخضر، بقى فيها بياسه وحده البنات. هاد الفيغ كانار بقى فيه بياسه وحده النمره 39. لا كولور روز بقى متوفر عندنا فيها 36 37 38 و 40. لا كولور بيج بقى متوفر فيها 36 37 و 40، وثمن 150 درهم. ندوز معكم البنات البرومو في هاد الكوليكسيون ديال لي موكاسان الاكثر من رائعه. شوفوا معايا، واخيرا غنحطهم لكم برومو وغير 150 درهم. ما بقاش عندنا فيهم بزاف. نتمنى تلقاو لي بوانسيغ ديالكم. المهم ضروري غادي تلقاو، غير هو ما يكونش في كاع الالوان. شوفوا معايا بالنسبه لهذا الموديل في تريسي راه فيه جوج ديال لي غارنيتور، هاد السيل وهادي. انا غنعطيكم لي بوانتور بين لي ديزاين بجوج، حيت ديجا راه ما كاينش بيناتهم اختلاف. شو الغوز متوفر في 39 40 و 41، وكاين هادي 37 وهادي 38. ندوز معكم لون اخر. الاسود متوفر في لا بوانتور 36 37 38 و 39. لا كولور بيج شنو مازال عندنا فيه؟ لا كولور بيج متوفر في 36 37 39 و 40. لا كولور بلو بقى متوفر عندنا فيه 40 جوج بياسات فقط اللي هما هادو اللي كتشوفوا. لا كولور جون بقى متوفر عندنا فيها 36 37 39 40 41. وغنختموا هاد الديزاين في تريسي بلا كولور فيغ اللي بقى متوفر فيها 37 في هاد الديزاين، 38 في هاد الديزاين، و 40 و 41. ندوز معكم الديزاين ديال الدار.
بالنسبه للديزاين ديال الدا كاين جوج الالوان متوفرين في موديل واحد اللي هما هادو النوار والكراميل، كاينين في هاد الزواقه فقط. دائما مع هاد لا سيميل هذا حتى هو غيبقى لكم 150 درهم. لا كولور نوار بقى متوفر عندنا 36 و 38، وفي لا كولور كامل لا كولور كراميل بقى متوفر عندنا فيها 36. هاد 36 هادي. ندوز معكم الالوان الاخرى اللي غتلقاو في الزواقات بجوج. لا كولور بلو متوفر فيه 4 ديال لي بوانتور 37 38 39 و 40. لا كولور بيج فيها 36 و 37 و 39 و 40 و 41. لا كولور فير الاخضر الفير متوفر عندنا فيه 39 37 و 40. لا كولور روز متوفر عندنا فيها 36 و 39 و 40. وكاين لا كولور جون متوفر فيها 36 37 37 39 40 و 41. وندوز معكم لديزاين اخر، وهاد المره مع لي طالون كومبونسي في سامبل. هذا غيبقى لكم اليوم في البرومو 120 درهم، بري ان با غاتي. كميه جد محدوده. لا كولور نوار بقى متوفر فيه 37 و 38. لا كولور بيج بقى فيه 37 و 39. لا كولور كامل متوفر فيه 37 38 39 و 40. معكم ديزاين اخر ودائما مع التخفيضات. وشوفوا لي هذا الموديل الرائع اللي كيجي كومبونسي طالون انتغري، حتى هو غيبقى لكم اليوم في البرومو 120 درهم 120 درهم البنات. لا كولور بلو بقى متوفر فيها 37 و 38. لا كولور بيج متوفر عندنا فيها 37 38 و 40. لا كولور نوار متوفر فيها من 37 حتى ل 40. ديجا النوار ما شاء الله كندخل فيه كميه كبيره، باقي متوفر فيه يعني لي بونتور كاملين من 7 ل 40. وندوز معكم الزواقه اخرى دائما مع نفس الديزاين. الاختلاف اللي كاين شوفوا معايا، هذا كيجي فيه هاد الوريده هكا، وهاد الديزاين الاول اللي وريتكم كيجي فيه هاد الستيل هكا بحال الشين سيميلي كوير. هاد الموديل الثاني لي بوانتور اللي متوفرين عندنا هنا لا كولور نوار فيها 37 38 39 و 40. لا كولور كراميل فيها 37 38 و 40. لا كولور بيج متوفر فيها 38 39 40 38 39 40. وندوز معكم لاخر ديزاين في هذا الستيل، ماشي اخر ديزاين في البرومو. شوفوا لي البنات، هذا كيجي هكا سامبل، كاين الاختلاف دائما في هذه البارتي هذه، اما باقي في التفاصيل فهي لي ميم. هذا لا كولور نوار متوفر فيه 38 39 40. لا كولور بيج متوفر فيها 37 39 و 40. ولا كولور بلو متوفر فيها 38 39 و 40. وندوزو لباقي الموديلات ودائما مع الثمن البرومو. شوفوا لي هاد لي موكاسان متوفرين في لا كولور نوار ولا كولور شامبان. غيبقاو لكم 120 درهم البنات عوض 140 درهم. شوفوا معايا لا كاليتي د لا سيميل، شوفوا معايا الديزاين متوفر فيهم دو كولور، لا كولور نوار و لا كولور شامبان. وهادو حتى هما البنات راه كيجيو دوبل سيميل، حتى هما راه فيهم هاد لا سيميل ميديكال. نعطيكم لي بوانتور اللي متوفرين. بالنسبه لهاد لا كولور شامبان بقى متوفر فيها
لا بوانتور 41 ولا بوانتور 37 جوج ديال لا بوانتور. بالنسبه للنوار عندنا هنايا لا بوانتور 39 وكاين 40 و 41. معكم الديزاين الثاني اللي هو هذا في هذا الكارنيتور. هذا هو الاختلاف اللي كاين بيناتهم بجوج. هذا تا هو غيبقى لكم في البرومو 120 درهم نفس التفاصيل. هذا متوفر فيه لا كولور نوار، لا كولور كامل، لا كولور بيج ولا كولور نيكل. 4 ديال الالوان وثمن البرومو 120 درهم. معكم البنات الاخر ديزاين في البرومو ديالنا ديال اليوم اللي كنتمنى تكون عجبتكم وتستافدوا منها. كيف كتشوفوا الكميه محدوده. هذا الموديل الرائع غيبقى لكم 120 درهم البنات، 120 درهم. شوفوا معايا الكاليتي والديزاين، لا فينيسيون ديال لا سيميل، تيج، شي حاجه روعه. لا كولور بيج بقى عندنا فيه جوج ديال لي بانتور 37 و 40. لا كولور دوري متوفر فيها لي بوانتور من 37 حتى ل 41، يعني من 7 ل 41، 8 9 40 متوفرين. لا كولور نوار بقى عندنا فيها 39 و 41. لا كولور طابا، لا كولور طابا اللي هي الكامل بقى متوفر عندنا فيها 37 38 40 و 41. وغنختموا بلا كولور برونز اللي متوفر فيه حتى هو 4 ديال لي بوانتور 37 38 39 و 41. وتا هنا كنقول لكم بالسلامه عليكم، تهلاو لي فريوسكم وما تبخلوش علينا بزاف ديال الجام زوينين. واكيد لي كومونتير الهادفه نعرفوا شنو تبغيو مازال في لي فيديو الماجين، نعرفوا شنو تبغيو تشوفوا مازال في المحل. وهذا ما كان البنات، شكرا لكم.